Hello يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى ناس. حبايبنا الكرام، رجعنا لكم اليوم مقطع جديد شباب. مقطع اليوم شباب مقطع كلش اسطوري شباب. اشتريت حساب عشوائي حبايبي، okay؟ كلفني الحساب شباب 50 دولار، okay؟ والصراحة يعني دخلت بشكل سريع على الحساب، ما شفت كثير من الاشياء الموجودة بالحساب يعني، okay؟ رح نكتشف مع بعضنا حبايبنا شو في بهالحساب، هل يا ترى اشتريته غالي مش غالي، okay؟ وطبعا هالشباب رح هالحساب رح اشحن فيه 10000 جوهره، okay؟ وراح نحرق كل الاحداث الموجودة شباب، تقريبا كل الاحداث اللازمة واللاعب اللي راح ياخذ يلعب بهالحساب، okay حبايبي؟ طبعا شباب هالحساب راح اديه لاحد الاصدقاء، طبعا الشباب هو يعني كان من احد المتابعين وكثير كثير بيساعدني بالمونتاج وبالصور المصغرة وباليوتيوب وكل الاشياء كلها على بعضها شباب، okay؟ ليك بدنا ندخل الان على الحساب شباب ونشوف شو فيه وشو ما فيه، ونبلش نحرق ابو الاحداث شباب، و let's go يا اساطير. قبل ما نبلش حبايبنا الكرام، اذا عجبكم المقطع لا تنسوا تحطوا لنا زر ال like وال share وتفعلوا زر الجرس من تحت حبايبنا الكرام، وخلينا ندخل على المقطع، let's go. okay يا حلوين، هيك بيكون معنا الحساب. خلينا ندخل على الحساب ونشوف شو فيه شباب. يلا ندخل مع بعض حبايبنا. طبعا شباب من شوي دخلت على الحساب وشحنت فيه شوي جوهر، شحنت فيه 3000، وراح نكمل شحن الجوهر شباب بعدين، okay؟ هذا هو شباب الحساب موجود level 65، مثل ما انتم شايفين معي شباب. نفس الوقت قبل ما نبلش بكل شيء، معي بنفس الوقت عموره معي على الديسكورد شباب عم يتابع معنا. Hello عموره، تسمعني؟ Hello عليش. Hello hello hello. Okay شباب، بدنا ندخل نعمل استعراض سريع للحساب. عموره متحمس؟ والله متحمس اشوف شو. ايه شوف شوفوا شباب، هذا رح نعمل استعراض سريع للحساب شباب. مثل ما انتم شايفين اعتقد الحساب، اوه هي ما انتبهت. طبعا فيها سكنات عن جد حلوة واسطوريه. والله انا ما عندي اياها تعرف. اوه لا لا اوه والله شيء عن جد ما انتبهت لهالاشياء يا شباب. شوف هي واللي لوز اللوز، والله شيء مرتب شباب. طبعا فيه fire باسات حلو كثير كثير. حطوا لكم بالتعليقات في هذا الحساب يا حبايبنا، والله يعني شيء عن جد مرتب. فيه اشياء حلوة، شايف حاضنات هاي لوز، هي الحاضنة بحسابي ما عندي اياها الصراحة. حلو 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 والله. هلا بس على هذول بيستاهل يا زلمة 50 دولار، والله بيستاهل، والله بيستاهل هذا الشاب، اقسم بالله بيستاهل. شوفوا شوفوا شباب عن جد شيء اسطوري. هذا هو الحساب شباب، ما فيه كثير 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 من السكنات، يعني فيه كم skin الاسطوريات شباب اللي بنعرفهم. هنا ندخل عند ال One Punch Man، okay يعني كم skin هيك متواضع، okay يا حلوين. Okay شباب خلينا نروح نطلع نشوف الاسلحة، okay خلينا نشوف الرقصات. الرقصات هدول هن الرقصات، والله في رقصات اسطورية الصراحة، شيء مرتب، حساب مرتب كثير كثير وعن جد لوز. طبعا مثل ما انتم شايفين هون ما في هالرقصات كلياتهم، ما في شيء موجود شباب. Okay خلينا ندخل على الاسلحة شباب على السريع. عندنا هون ال M4 ات، والله شيء مرتب حلو. في ليك مطور level 3، وفي Dragon دام، والله اسطوري. والله راح يكيف الحساب. انا بس شفت ما كنت بعرف انه في اكيد دام. والله في هالسلاح كمان ال SCAR طور level 3 حلو كثير والله شيء مرتب. SKS حلو، FAMAS والله تمام. والله اللوز اللوز، والله حساب شباب، والله طلع اعطوني لكم شباب، اشتريته ب 50 دولار، اعطوني لكم شباب. والله عن جد يعني الحساب تفاجأت بهالشيء. شفت الاشياء سريعة حبايبنا. كل الاشخاص بحبوا يبيعوا حساباتهم شباب مثل هالحسابات، انا بشتري وبحول حسابات وبهديها للمتابعين حبايبي الكرام. هذا نشوف. Okay يلا في ال MP 40. Okay شباب ال P 19، والله في شيء كثير اسطوري. Okay حلو حلو حلو. Okay شباب رح نحاول نجيب له الاشياء المهمة. يلا هي ال sniper. Okay هدول العاديات حلو. هدول هي شحنت لها player top up من شوي. لوز اللوز قريب حبيبي. Okay شباب هيك شحنا الجوهر. Okay صار معنا 1000 جوهره، let's go. لوز اللوز، هاكر جوهر عليكو هاكر. شوف شفت كيف شحنوا الجوهر فجأة عمورة. Okay شباب هيك صار عندنا 10000 جوهره. لوز اللوز. يلا شو نبلش عمورة؟ خلينا نبلش بسرعة شباب عشان ما نطول على المتابعين الحلوين. Let's go. ندخل متجر تخفيضات، شيء اكيد شيء اكيد. طبعا شباب مجهز المت، مجهز كل شيء شباب، بما انه القعدة طويلة يا شباب خلينا نبلش. Let's go everybody. يلا عمورة شو نبلش نشتري؟ اسمعوا شباب، اول شيء رح نشتري، لا رح ندور، رح ندور، رح ندخل الطرف الثاني. اسمعوني رح ندخل الطرف الثاني حبايبي، تمام؟ اول شيء رح نشتري بطاقات الحاضنة max، نختار الكوبون. وقف شوي، لازم نشتري اشياء صغيرة عشان ناخذ الكوبون اللي فوق. لازم نشتري شيء ب 300 جوهره. Okay هاي بكم؟ خلينا نشتري هدول. حلو. حلو حلو. خلينا نعمل هيك refresh صغير. okay okay، اوه بسرعة والله مش الحال لوز. okay شباب يلا عمورة اشتري هاي، نشتري نستخدمها. عمورة خليك مركز معي. اوه 600 جوهرة شباب، 50 بطاقة. اوي والله شيء اسطوري، والله شيء اسطوري، والله شيء اسطوري شباب. okay نشتري هاي. شو نقدر نشتري كمان؟ طبعا صلعة، في صلعة، في هاي، في هاي، في هاي. MP 40 عنده اياها شفتها. اشتري بطاقات الحمراء. خلينا نشتري بطاقات الحمر. let's go يا علي. لوز نشتري oui يا عمورة. yo الصوت ناصي بال Discord ليه؟ ها؟ الصوت ناصي، ما عم تسمعني؟ غريبة. راح اطلع وارجع فوت. okay okay. هون حبايبنا الكرام شوفوا موجود هون بالله. نجيب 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 خلي AK، AK عنده ال AK. نجيب له بطاقات ال diamond هذول يا شباب، نجيب له 50 وحده لوز بلا. والله 600 يا شباب ببلاش، اقسم بالله شباب انا كنت ادفع اكثر من 1000. oh my God بعرف والله شيء اسطوري. حلو. شو بقى عندنا هون؟ بقى عندنا اثنين من الكوبونات شباب. خلينا نجيب شو نجيب، شو نجيب يا سطير، شو نجيب؟ يعني حتى خصم 71 شيء اسطوري. لوز اللوز. خلينا نجيب، شو نجيب هون؟ شو نجيب؟ خلينا نجيب البطاقات هدول. يلا ابلع لوز، ابلع هدول، لوز لوز لوز. حلو. خلينا نجيب له كمان يا شو نجيب له كمان يا اساتير؟ شو بدنا نجيب له يا حلوين؟ خلينا نجيب له، okay بقى عندنا واحد كوبون. كم نجيب له ال skin، نجيب له ال skin، ال skin شباب، ال skin، ال skin، ال skin ولوز لوز 200 3. حلو نجيب له ال skin، حلو نجيب له ال skin. let's go ابلع. حلو شباب، هيك بكون خلصنا كل الكوبونات شباب حبايبنا. خلينا نعمل refresh. okay رح نجيب له ال fire pass، نجيب له ال fire pass حبايبنا. 71 خصم اللوز اللوز. هيك بكون حصل فتحنا له ال fire pass بنفس الوقت. خلينا نجيب له شباب نطور له، نجهز له بطاقات مشان تطوير الكوبرا. okay خلينا نجيب له هاي، نجيب هاي شباب مشان الكوبرا وكل ال SCAR والقرش وكله مع بعضه شباب، كله مع بعضه، كلش مع بعضه. بالنسبة لتحت نجيب له الصلعه، شيء مهم، الصلعه شيء مهم حبايبنا، شيء كثير مهم. okay شباب خلينا ننتقل على الصفحة الثانية شباب ونشوف شو راح نجيب. خلينا نجيب له كل الاشياء شباب مشان نطور له، نحاول نطور له الاسلحة وكلش. بالنسبة لهذول عنده اياها، ال AK عنده اياها، ال shotgun عنده shotgun هذاك الثاني، وكل شيء لوز. خلينا نجيب له هذول كمان لوز اللوز. okay هيك حبايبي بكون جبنا له اهم شيء بالمتجر، تمام؟ هيك يكون وضعنا لوز اللوز حبايبي الكرام. هيك بكون تقريبا صرفنا باقينا، لا صرفنا كم؟ 6000 4000 4000 حرقنا المتجر كله شباب، جبنا 4000 جوهره شباب، الاشياء المهمة كثير كثير. okay يا اساطير حبايبنا الان رح ندخل على Rocky Royale، نروح نجيب له ال MP 40 الكبرى شباب. okay رح نجيب له ال MP 40 شباب، رح نجيب له شباب اهم الاشياء عشان يكون وضعه لوز اللوز. okay يلا هي اول لفه لعيون عمور، روح ابلع. مبروك عليك معلم. مبروك شو يا زلمة، هي لعيوني هي. ابلع ابلع روح، هاي العيون مين؟ ابلع هيك دراكو. ابلع هاي العيون مين؟ روح والله هاي ان شاء الله، يلا ان شاء الله يطلع لنا هي لفه. بيض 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 بيض. يلا هيك حسن جبنا الكوبرا لوز اللوز عند ال MP 40 شباب، الكوبرا وضعه لوز اللوز. okay شباب خلينا نروح على الحاضنة. okay عندنا 50 بطاقة حاضنة شباب. بتعرفوا شو؟ بما انه الفيديو كثير طويل شباب رح نحرق ابوهم باسرع اسرع اسرع. شو رايك يا عموره؟ جاهز؟ جاهز الحرق؟ بس ثواني ثواني. ها ال M 4 ولا ال skin احسن نجيب له؟ ال M 4 عنده ال M 4 هذيك الثانية يا عموره، هي ما راح تلزمه، فهمتني؟ لهيك عنده الثانية، هي عنده ديك ما تلزم. رح نضرب على نجيب له ال skin هذا يا شباب الاسطوري. okay قول بسم الله الرحمن الرحيم. اول 5 لفات لعيون عموره. حجر لوز. لا حجر. هي لعيوني. لا هاي لعيونه. شباب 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 بتعرفوا شو؟ حرق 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 حرق. هيك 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 skin ورا. okay okay شو شو صار؟ شباب شو شو فجأة ال 50 بطاقة طاروا، ال 50 بطاقة طاروا شباب. okay جبنا له واحد قناع، 50 بطاقة طاروا فجأة شباب. ويل ويل ويل. okay معلم عندك حدا خليه يعمل بده اياه. okay حس بيض، اقسم بالله بيض في بيض في بيض والله. okay شباب هون عندنا عندنا 104 بطاقات. نحاول نجيب له البارفال هذا ال M 14. لا والله عنده هذاك ال M 14، رح نترك له هالبطاقات للاسلحه اللي جاي، احسن احسن رح نترك له اياهم شباب. عندنا هون ال diamond، اسلحة ال diamond. okay هو شاب، رح نحاول نجيب له الرقصة هاي بما انه موجودة هالرقصه. okay ولا كم سكنات، نحاول نضربه يا شباب ونشوف حظه. لا بيض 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 بيض. هاي جبنا الرقصة لوز اللوز، جبنا الرقصة شباب لانه ما كان عنده اياها. حلو يلا نكمل، بما انه مكملين داخلين وكاملين شباب خلينا نكمل. ابلع ابلع لوز. حصلنا له على هي كمان، والله صار عنده اشياء حلوة. ما طلع له skin، حظه بيض، ما عنده حظ. okay يلا okay شباب رح نرجع لهون، رح نروح نعمل كوبرا، نروح على skin الكوبرا شباب، نروح على skin الكوبرا شباب، ناخذ هدول لوز. خلينا نيجي لهون، عندنا هون طلبتين. okay okay شباب، okay يا حلوين، نجيب له ال skin الكوبرا شباب. باقي له 2 من التوكونات شباب نحصل على ال skin. okay يلا هي اول 5 لفات شباب، خلينا نشوف شو يطلع لنا ال skin. let's go. بيض ما طلعنا، طلعنا شرطتين، باقي له 2 من التوكونات. هي لعيونك، هي لعيونك، روح بيض. هي لعيون مين؟ عيون بيض. هي لعيون مين؟ بيض. okay okay okay، طول بالك طول بالك طول بالك معلم، عن جد الحظ. علي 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 اسمعني اسمعني اسمعني. ايه اوه جبت الرقصة، حلو لوز، جبت الرقصة مثلا. بس يصير في، بس يصير 50 قطعه هون كلياتهم بتنقيهم تضربهم ضربه واحدة يعني. يلا هاي وحده، هاي تنتين، اولي ال token. حلو token. حلو هاي 3. يلا اخر وحده، اخر وحده العيون مسكين رقصه. معك 28 ال token، ال token بيض يا زلمة، يلا يا زلمة يا بيض، اقسم بالله حظ بيض. اسمع هي بدنا نختارهم كلهم معلم، حددهم كلهم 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 ولا واحد. هاي حددنا كلهم معلم، كلهم محددين. هاي وقف هيك هيك هيك، لوز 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 لوز، حددناهم كلهم معلم. يلا 15 ضربه، روح ابلع اضرب. يا اخي والله بيض، يا اخي والله بيض. oh my god، oh my god، oh my god، يا زلمة يا زلمة ما عم تطلع. okay يلا باقي وحده يا الله، وحده يا الله شباب، وحده وحده بشان الله، وحده. روح ابلع. لما بتنشف ريقك لا تطلع هي الاخيرة please، الله يخليك. يلا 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 يلا، هي هي. لا والله حظ بيض يا شباب، الحظ بيض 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 بيض. هي هي، لا please، هي هي ما اجت. يلا عمورة اعطينا حل. عمورة عندك شي حل؟ عندي حل. شو؟ تعرف تحكي اندونوسي؟ اندونوسي؟ ايه تعرف شو راح اقول؟ بسم الله الرحمن الرحيم معلم وخلاص روح. بسم الله الرحمن الرحيم معلم، روح روح على الماكينة. لا لا مو بسم. اجت احكي يسعد دينك. خلاص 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 يا زلمة، خلاص بس هيك بتجيب اسم اندونيسيا لانه شركة. راح اختار كلياتهم معلم، راح ادخلهم هذول كلياتهم، راح ادخلهم معلم، ما راح استفاد شيء، خلينا ناخذهم يروحوا. يلا نفتحهم معلم، روح نفتحهم، خلينا نجيب بطاقات حمر او شو من كان. let's go. ول كم صندوق؟ الصندوق ال skin. وضعك لوز معلم، وضعه لوز، اللوز الولد وضعك لوز. اجاك الرقصات. اوه والله صار اسطوري شباب. هي عنده صار ال skin. ثواني نشوف عنده كريستيانو. هات لنشوف اذا عنده كريستيانو. كريستيانو عنده الو كريستيانو اعتقد. okay في بالحساب الو كريستيانو. خلينا نركب له الو كريستيانو، خلي ينبسط، خلي يفرح، خلي يولعها. عمورة باقي 3000 جوهر. عمورة معلم عشيت game بربر بربر يا عمي بربر. اذا اجا انت وحظك، هو وحظك. يلا عشيت game بربر. نضرب اللفات الخاصة ولا كيف معلم؟ معلم لفات خاصة، غير لفات خاصة بعرفه هذا. راس مربع. تخطي، تخطي، نعمل هي التخطي. ما اجيت. يلا يلا shotgun، يلا يا جميل. يا بيض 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 بيض. يلا يا جميل قول لي. اوبا اجى البربر. اوه يا اخي حد والله كفو عليك. كفو كفو والله بيسهل والله معلم. الحساب صار شيء ناهي، شيء لوز اللوز والله اسطوري صار والله. كفو والله شيل اللوز اللوز. okay خذها شباب، هيك صار عنده shotgun بربر. okay هلا هيك بيقدر يبربر كل شيء، قبل ما كان عنده شيء اسطوري لوز اللوز، عنده هذا shotgun طويل يعني. تمام تمام. عموره 2700 جوهره. عموره شو نعمل؟ معلم box، جبتوا ال box؟ ال box ال box ال box الجديدة. روح ابلع يا وديع. خلينا نشيل هاي ونشيل هاي، ال box الجديدة لعيوني. روح معلم روح، هاي لعيوني، هاي لعيونك، هاي لعيوني يا زلمة. شو العيون؟ هاي لعيوني، هاي لعيون هذاك. ابلع ابلع. قول لي اجى من اخر لفه يا زلمة. فكرت اجته من اللفة الاخيرة ولا الجايده ولا اللي بعدها ولا ما بعرف. علي عندك عندك. okay 1000 جوهره، عندك بطاقات. 1000 جوهره شباب، 1000 جوهره. خلينا نحط له هي شباب. الوضع صار لوز اللوز يا جميل. okay عموره، الان نذهب الى ال نشوف شو جبنا بالصناديق. نفتح ابو البكجات. ها روح يا معلم. قول لي بيض، هاي كلسون وكل شيء عنده عنده. هاي افتح، ما في معلم، نفتح كل شيء، نفتح كل شيء، نفتح كل شيء، كل شيء موجود نفتح يا حبيبي، كل شيء موجود نفتح. واللي طلعت له شغلات حلوة، لوز اللوز حلو. هاي بيض بيض عنده، هاي ما عنده. ابلع كنزه جميلة. هاي ابلع gold، ابلع gold، ابلع gold. بلزمك gold معلم، gold بلزمك حبيبي، gold بلزمك والله بلزمك، gold بلزمك يا قلبي يا قلبي يا قلبي يا قلبي يا قلبي يا قلبي. ابلع، ما في هذا عنده اياه. يا سلمي هذا صار يا سلمي، تبعته ليش؟ بيض ما في ما في ما في. بس والله شباب صار حساب اسطوري الصراحة، عن جد حساب اسطوري صار. باقي عنا شوية نطور. ابلع ابلع ابلع، ما في شيء ما في شيء. شباب والله شباب الصراحة اصبحت وجعتني عموره. ابلع يا زلمة، شوف كم صندوق. قول لي لا ولا الحظ طلعت له البدلة، البدلة كاملة طلعت له اقسم بالله، بدله مع الشخصية. حلو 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 والله، شيء اسطوري، شيء اسطوري والله. شباب هيك dragon عنده اياه الشمايوهات ولا هدول الاشياء. قول لي كلسون، كلاسين معبى كلاسين، كافو كافو على الكلاسين هدول ليمونه. ابو شريك شوف ما يخلصوا يا اخي. لا لوز، يلا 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 روح. على فكرة علي فتح بكجات اسطوري هذا. ها عمورة، على فكرة عندنا token AK و MP 40 وهدول. ايه روح نطور شوي، نطور لهم اياها شوي. الباندا هي، لا هي باندا عمورة. البطريق ابلع ابلع. شباب اقسم بالله شباب اكبر تفتيح بكجات هذا شباب، يعني فتح افتح وافتح افتح وافتح افتح يا جميل. ويلي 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 شو هي؟ ما اعرف بس فتحتها. sniper لوز، شو هي؟ ما بعرف شباب بس عم بفتح صور صور شباب. فضينا كل شيء شباب، فضينا كل شيء بالحساب، اقسم بالله فضينا كل شيء بالحساب شباب، ما عاد في شيء. okay عمورة، شو بقى عنا؟ شو بقى هون عمورة؟ 1000 والله روح على MP 40، بدنا نطور MP 40. نطور نطور نطور، نحاول نطور اللي موجود، اللي يتطور يتطور. طيب ايوه نحط له اياه، نحط له اياه ال SMG، نركب له اياه الكوبرا، وضعه لوز اللوز. هات لهون الكوبرا، تعال هون قول لي هذا معلم شو في موجود، هذا نطور له من هذا. يا سلام وضعه صار level 4، شيء اسطوري حلو. هذا بالنسبة هون صار level 4. ال SCAR، ال SCAR ما بدنا شباب. الكوبرا طوروا شوي الكوبرا شباب. لا خلاص روح يا معلم روح. هي كمان nice. ابلع يا جميل. okay شباب يكفي للان. بقى عن 1000 جوهره شباب. عموره شو نقدر نعمل ب 1000 جوهره يا شباب؟ شو نقدر نعمل؟ قولوا لي. والله علي. ايوه والله يعني شباب ما في شيء ما جبنا شباب. جبنا ال skin الكوبرا، حرقنا المتجر، حرقنا المتجر، حرقنا ال skin الكوبرا، حرقنا يعني ما بقى شيء شباب ما جبنا بالحساب. كوبريات اشياء، شيء اسطوري شباب يعني. اسطوري يعني ما بعرف شو نقدر نجيب. نجيب له الرومات. ها جيب له رومات او نطور له الكوبرا level 4. بيفتحوا لك كمان قدرات. والله الرومات بيقدر يجيبها شوي شباب، بس خلينا نطول الكبرى يا شباب، خلينا نطول الكبرى، خلينا نطول الكبرى عمو راح، خلينا نطول الكبرى. طولوا لي اياه بكل الموجودين، طولوا اياه هيك مباشرة، نشتري مباشرة ولا نشتري صناديق؟ معنا صناديق احسن لانه بدك 120 وحدة. okay okay خلينا نشتري الصناديق لكن، let's go، خلينا نشتري الصناديق يا جميلين. وين الصناديق كانوا يا معلم؟ بس برايي لو الواحد يجيب له نجيب له الرومات معلم، نجيب له الرومات، خلي احسن له هيك يتسلى بالرومات، بالرومات، خلينا نجيب له الرومات برايي. شو رايك عمورة؟ نجيب له الرومات ولا هذا؟ جيب له جيب له جيب له الرومات، جيب له الرومات. before token ما بيخلص، اما الرومات معلم كل شهرين ثلاثة. مزبوط، خلينا نجيب له، خليه نجيب له كله الباقيين 1000، جيب له شي 40 كم، خليه ينبسط بالرومات، يلعب مع اصحابه، يولع اللعيبات. okay هي عنده 36 room. بربر على اصحابك، بربر بربر معلم، روح انبسط معلم، انبسط انبسط يا جميل، وضعك لوز اللوز. okay شباب عمورة حبايبنا، خلينا نرجع نفكر وشو جبنا. شباب جبنا skin الكوبرا، حرقنا تقريبا كل شيء الاشياء الموجودة على اليسار. okay بالنسبة للحاضنه هي يقدر يجيب اي شيء بده اياه. هون في حرق 5 لفات، لا ما في. بالنسبة لهم حظ بيض. okay جبنا له ال skin هذا الكوبرا، جبنا له ال MP 40 شباب، الثلج، قبضة الثلج الجديدة، ال skin لسه ما جبنا له اياه، هيك وحده وحده نشوف مين يطلع له، بس اهم شيء جبنا له الاشياء الموجودة هون يا شباب. جبنا له الباقي 110 شباب، راح خلي له اياها شباب لانه عن جد ما في شيء يلزم. okay هون يقدر يجيب له اياه، هون M 4 ما يلزم له يجيب له شباب، عنده M 4 هذيك دايمه. حبايبنا الكرام حرقنا المتجر، يعني كل شيء لوز اللوز. عمورة ما عاد نقدر نعمل شيء، نفقنا 21 جوهرة ويلو. حبايبي الكرام خلاص مثل اليوم هيك بيكون انتهى مقطعنا يا حبايبي الكرام. اعطونا رايكم بالتعليقات شباب، كيف الان صار الحساب شباب، وبتمنى كل صورة شباب يدعمنا باليوتيوب شباب، الله يخليكم. اذا عجبكم مقطع لايكاتكم حبايبنا، باقي شوي ندخل الشراكة شباب، وان شاء الله الايام الجاية شباب راح نحاول نعمل اكثر واكثر واكثر للمسابقات واشياء اسطورية شباب. okay حبايبي الكرام اشوفكم على خير، سلامات. شكرا عمورة لانك كنت معي عمورة، بتسمعني؟ العفو عليك. Join the على battle. راسي على راسي شباب. هلا راح ينبسط، في رقصات، في كل شيء بالحساب، وضعه لوز اللوز. افرح يا معلم، روح يا جميل روح، يلا تشاو.